آه أتمنى أنه يكون بيت بيت ابنة خالتي كويس، مش زي بيت ابن خالي الآخر. ترى مرة سيء. استقبال كلب. يلا افتح الباب. أوه، ابنة خالتي جئتي. مرحبا بك في بيتنا، أتمنى أن يعجبك. هل هيا لندخل؟ هيا لندخل. ما في استقبال، ما في كوكيز، ما في كل العائلة كلها تستقبلني. ترى إنهم يستقبلونك في الداخل. هيا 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 لندخل. مرحبا يا ابنة خالتي. مرحبا يا ابنة أختي. مرحبا. هل أعجبتك الموسيقى؟ ترى عارفين إنه أنا الملكة، واستقبلتوني بموسيقى الملكة، رغم إنه أنا ما أحتاج. طبعا وين الكوكيز؟ إنه يجهز في الفرن. مرحبا، تفضلي تفضلي. نعم، تفضلي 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 يا ابنة خالتي. حسنا، عائلتي سأقوم بإرشادها وأريها بيتنا، وأقوم بجولة لها في بيتنا. وهيا اذهبوا وأكملوا أشغالكم. حسنا يا ابنتي، حسنا يا ابنتي، حسنا يا أختي. حسنا، اتركينا مع الجولة. آه يلا يلا ورينا ايش عندك. حسنا، هنا هذا مشطي أنا وأمي، لأن لا يوجد أحد في بيتي لديهم شعر طويل إلا أنا. آه وما في أي مشط لي خاص بي. أنا ضيفة عندكم، ألا تنسي أنني سأبت معكم مدة أسبوع. آه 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 لم تحضري معكم مشطتي؟ أنا ضيفة لكم، عندكم أو عند نفسي. سأقوم بشراء من أحد الليل. وهذه الأغراض وهذه الأغراض لأمي. وهنا يوجد معقم اليدين لفيروس كورونا. هذا سائل وهذا جيل معقم يدين. وسوف أقوم بشعل الأنوار. هيا اتبعيني. كما تنظري، هذا الطابق السفلي، هذا جيتاري احتفظت به منذ صغري، أما البقية لا أملكه. سأقوم بشعل الأنوار طبعا لأنني الملكة، لهلا أنا ملكة البيت ولازم تكون الأنوار منورة. وهذا مناديل، مناديل. وهون هذه جرائد، هيا اقرأيها. آه. هل رأيتي أمامك عجوزا؟ وهذه هي الأريكة. في المكان الذي نجلس فيه ونقضي أغلب وقتنا. هيا اجلسي. أتمنى أن يكون مريحا، وأتمنى أن تكون جودته عالية مثل الأريكة التي أملكها في غرفتي. حسنا، هيا لنكمل. هل تريد شيء؟ لا أحتاج الشاي الذي تملكونه. حسنا، وهذه هي تلفازنا. هل تملكون تلفاز التسعينات؟ ونحن هذا ما نملك. وهذه كرة تلعبون في الكرة في البيت. يا ويلكم، هيا هيا أتمم الجولة. حسنا حسنا، وهذا المطبخ، وهنا تقضي أمي أغلب وقتها. طبعا لأنها خادمتكم. ماذا قلتي؟ لا شيء لا شيء. وهنا أنت تعرفين المطبخ ماذا سيكون فيه. وهذه عصائر، أنا من أجهزتها لك. شكرا. إنجاز، هي فقط عصائر. حسنا، فسأتذوق. ما هذا؟ هل هذا عصير أم ماذا؟ سأتذوق الآخر. ما هذا؟ هيا هيا أتمم الجولة. حسنا، هل تريد أن أريك الخزائن والثلاجة؟ لا أحتاج أن أنظر لمثل هذه الأشياء. أنا لست مهتمة بهذا المطبخ.
حسنا هيا لنتمم الجولة. هيا لنصعد إلى الطابق الأعلى. أوف. هيا أتمنى أن يكون لديكم مصعد. آه للأسف ليس لدينا الدرج فقط. هيا أتمنى أن تحمليني. أنا لا أستطيع أن أحملك. هيا أتمم جولتك فقط. تعبت. أتمنى لو كان لديكم مصعد مثل ما في بيتنا. المهم هيا لنتمم الجولة. هذا الهاتف نقوم باستقبال الناس التي تقوم بالاتصال علينا، وخصوصا الناس الذين يتصلون على أبي لأنه يعمل في شركة ليس لرجل أعمال زي أبي. المهم هذه غرفتنا للألعاب، أنا وأخي. آه غرفتي للألعاب. لا زلت أيضا طفلة، فأنا كبيرة، لكن أنا صغيرة منك بعام فقط، لكن هذا عام ليس دقيقة. المهم هنا نقوم بالتطبيل وبق بق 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 بق. وهذه الكاميرا الخاصة بي، وهذا جيتاري. هو جيتاري، كم هو جميل. وأيضا المهم وهذه سمكتي أربيها، انظري كم هي جميلة. والآن سأريك غرفتي أنا وأخي. غرفتك أنت وأخاك؟ هل ليس لديك غرفة لوحدك؟ للأسف لا أملكها. لو أتيت لبيتي لاستضفتك أحسن. وكذلك لدي غرفتين، غرفة واحدة لي والثانية لي، وأظن أكثر من 2. المهم أريني الغرفة. هذه هي الغرفة. هذه هي الغرفة. صغيرة جدا، ولديكم سرير بهذا العلو فقط وليس سميك. نعم، لا نملك نقودا لشراء أشياء كثيرة. وأنا أين سأنام؟ أنت ستنامي أمامي في السرير. لن أستطيع النوم معك يا أيتها القبيحة، لا أستطيع النوم معك. لكن لماذا؟ أريد أن أنام لوحدي في سرير ما. حسنا، سأقول لأخي أن ينام في الصالة وستنامين فوقي. أنام فوقك؟ أنام أحسن تحت السرير. أنا سأنام وحدي في هذه الغرفة وأنت ستخرجي. إذا تعبت من السرير الأعلى سأنزل للسرير السفلي. لكن لا توجد لكن أو لكن. حسنا. حسنا. هيا لنتمم الجولة وأريك الحمام. أرى الحمام. أتمنى أن لا يكون فيه آسف على فوضى. هنا هذه للسباحة وبطة، لا تقولين أنك تستعمليها رجاء، وملابس. سوف أخرج منها. آسف. إلى أين أنت ذاهبة؟ سأذهب إلى بيتي. لكن لم تبيتي معنا أسبوعا كما قلت. لا أستطيع لأن هذا البيت جد سيء. كيف لي أن أعيش في بيت مثل هذا لا يوجد فيه أي أشياء جميلة أو أشياء مميزة، وغرفة لا توجد غرفة لي خاصة. لازم أن تجهزوا غرفة خاصة بالضيوف، ولا توجد أي أشياء نادرة في هذا البيت. لكن من الصباح عندما أتيت عندنا وأنت تقول بيتنا سيء، لماذا هذا تعجر فيها ابنة خالتي؟ المهم أنني سأذهب. حسنا، اذهبي. لا أستطيع أن أحترمك بقية هذا اليوم بأكمله، ولا أستطيع أن أقول لك نعم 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 وأفعل أي شيء طلبتي. حسنا، اذهبي وشأني. ما هذا الكلام؟ ابنة خالتك تعاملها هكذا؟ حسنا، سأذهب. لا تستطيعي حتى كلمة إلى اللقاء. لا أستطيع، لا أستحقها. حسنا، فأتركيني وشأني مع أخي الذي سيبيت فوقي في السرير، ولن أدعه يبيت في الصالة من أجلك. هيا اذهبي يا أيتها الوقحة.
حسنا، أنا ذاهبة. نسيت تلك الموسيقى التي وضعتها للملكة. لقد كانت صدفة فقط، لا أعرف من لمسها، لكن ليس مقصدا أن نضع لك الملكة موسيقى الملكة من أجلك. هيا ارحلي، أنا راحلة.